شايفين الأجواء كيف؟ ما شاء الله أجواء ماطرة. هنا قدامنا الريسبشن، مسبح. يعني شيء ما شاء الله تبارك الله روعة. هناك الجبل ضباب والبحر طبعا على اليمين الشاطئ. دحين حنروح وحنوريكم إن شاء الله كل جديد. استمتعوا، يديكم ألف عافية. هذا فندق هوليدي إن إكسبريس، وهذه الغرفة ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. هذا الله يكرمكم الحمام، هذه الغرفة كاملة ما شاء الله تبارك الله، تلفزيون وفيها كونكت هنا، وهذه البلكونة. ما شاء الله تبارك الله. هذا المسبح، وهذا كامل الفندق، والجو ماطر والعلوم طيبة. أسعد الله مساءكم بكل خير. ما شاء الله، عند صالون الحلاقة، ما شاء الله تبارك الله. صالون ما شاء الله محترم بنفس الفندق. شيء مرتب. وهناك تظبيط. تظبيط البدو. ما شاء الله تبارك الله، والله الأمطار يا جماعة متعة. شوف، ماني قادر أروح للريسبشن من قوة المطرة، ما شاء الله تبارك الله. يعني كيف يعني مع الأجواء الحلوة دي؟ ما شاء الله تبارك الله، والصلاة على رسول الله. أجواء في قمة الروعة. أجواء ماطرة حلوة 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 جدا. الآن عندنا الساعة 7 إلا صباح، ما يصحينا إلا المطر وما ننام إلا على المطر، يا سبحان الله. شاء الله الأمطار شغالة، ما شاء الله تبارك الله، والله نعمة. شايفين؟ ما شاء الله تبارك الله. هذا الفندق والأمطار ما شاء الله تبارك الله شغالة. الصغار فرحانين بالأمطار ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله تبارك الله، سباحة مع مطر، اللهم لك الحمد. والله شيء متعة متعة متعة. وإن شاء الله أوعدكم أصور لكم إيش فيه وإيش ما فيه. السلام عليكم. ما شاء الله تبارك الله. تخيل أنت خارج من وجبة فطور صباح وتلاقي الأجواء الحلوة دي. ما شاء الله تبارك الله، شيء متعة. على فكرة في الفندق انقطعت الكهرباء على أساس الأمطار قوية. شايفين ما شاء الله تبارك الله. طبعا جينا نغسل الثياب الملابس، فجينا إلى مغسلة أنت بنفسك تخدم نفسك. أول شيء تشيل 70، شوف المبلغ، شوف 80، 90، 100، وفي مقاسات، شايف؟ في مقاسات، كل غسالة لها مقاس حسب الثياب، قطرة الثياب. بعد ما تحط الفلوس هنا، تحط المبلغ هنا، يسحبوا ويطلع لك هلل، يطلع لك عملات معدنية هنا. بعدين تجي تحطها في، شايفين؟ حط العملات المعدنية، يعني بدل ما تروح الغسال خلاص، وتسمي بالرحمن وتدوس. اها، شايفين؟ اشتغلت، كل شيء تمام. تستنى ربع ساعة، ثلث ساعة، تاخذ ملابسك وتروح، ولا تروح تدور ولا تتعب ولا تتعب نفسك. هذه برضو غسالات أو نشافات عفوا. هنا بعد ما تشيلها من هنا، تشيلها تنشفها وتجففها في أماكن التجفيف. طبعا عندك التجفيف أهو الأسعار حقه هنا 50، يعني 50، خلاص تنتهي، تشيل ملابسك وتسرع على بيتك. السلام عليكم. اليوم شكله في مباراة عندهم، عشان كذا جالسين يوزعوا. وأنا أخذت هذه. Boxing. يعني عندهم في مباراة ملاكمة. Lane departure. Lane departure. هذا الطريق يودي على مقهى ومطعم Three Monkey اللي هو القرود الثلاثة. ما شاء الله الطريق حلو، لسه حنوصل مطعم حنوريكم ايش فيه وايش ما فيه. هذا مطعم إذا تبغى أكل لازم تحجز من بدري. أما القهوة الكافي يعني على طول تاخذ ذا وتطلع على موقعك. أهم شيء تحجزوا. يديكم ألف عافية. شوفوا الجلسات هذه كلها جلسات كلها، اللي يبغى هنا واللي يبغى هنا واللي يبغى هنا مختار. وفي فوق جلسات لكن يعني تجلس في السيرة. شوف العالم كلها جالسة برا منتظرين دورها. اهو هذا المطعم، شايفين هذا المطعم. طبعا نحن عشان الحجز ما في فاضطرينا نروح الكافيه. يديكم ألف عافية. دحين حنطلع على فوق. هذه الطلعة على الكافيه. بصراحة شيء مرة خرافي ومرتب، ما شاء الله تبارك الله. شوفوا النزلة هذه. جلسات ما شاء الله تبارك الله، في كل محل جلسات حلوة. ومع رذاذ المطر كمان، يا سلام. يعني مجمع كبير ما شاء الله تبارك الله. فوق. هذه اللي شايفينها، هذه لعبة. ينزلوا مسرعين إلى نهاية اللعبة. شايفين؟ الحين أوريكم. شايفين؟ شايفين؟ كذا إن شاء الله أدينا ووفينا. بالنسبة للأسعار، الأسعار مرة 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 طيبة، والله الأسعار مرة طيبة، يعني يقول بسم الله وتوكل. السلام عليكم. بصراحة المكان والله مرة جميل، مكان صراحة للعوائل، والأسعار فيه صراحة حلوة جدا، يعني أسعار مناسبة، مناسبة جدا، وأجواء يعني والأشجار والشيء متعة. بس في معلومة صغيرة أقولها، يعني الفضل لله ثم الأم أحمد اللي اختارت الأماكن الحلوة دي، والفضل لله ثم لها، الله يديها العافية. السلام عليكم. كنا رابع. شغلة هذه. حديقة الأرانب. هذا الطريق يودي إلى حديقة الأرانب مع الأمطار والعلوم الطيبة. you very much. Follow me. YouTube Uthman Sami. Yeah, good. Good. Thank you. طبعا أول ما وصلنا هنا تشتري الأكل حق السمك، حق الأرانب. For the fish. ايوه، هذا حق أسماك برضو. For rabbit and sheep. Yeah. هذه كل الأشياء تشتريها وتبدأ رحلتك على أساس تأكل حيوانات. يديكم ألف عافية. يلا حيهم، يلا حيهم، يلا حيهم. ها؟ يلا حيهم، يلا حيهم. هذه الحديقة كاملة. هذه البحيرة ما شاء الله. هنا تمشي وانت ماشي تأكل السمك على راحتك. شايفين؟ الحين يجوك السمك. شكلهم نايمين. أهم جو السمك، أهم جو السمك. ما شاء الله تبارك الله. شايفين؟ وعلى فكرة المكان ده ما شاء الله تبارك الله. هذه الحديقة والشلال الحلو. بوريكم الدخان هذا اللي طالع، ما أدري إيش موضوعه. شايفين؟ هذا السمك نأكلهم. شايفين السمك؟ دحين بس نديهم الأكل يطلعوا لك ما شاء الله تبارك الله. شوفوا السمك، شايفين؟ شايفين؟ يا سبحان الله. هذا السمك قدامكم، ما شاء الله تبارك الله. تديله الأكل يجيك ما شاء الله تبارك الله. يلا ننطلق، بسم الله. الأمطار شادة حيلها والله. والله الأمطار يا جماعة شادة حيلها. خلينا نجلس شوية هنا لما تخف المطر. والله نجلس عند السيسي شوية لما تخف المطر. طبعا نحن المطرة كانت قوية زي ما انتم شايفين، حاولنا نخش كافي نشرب لنا قهوة، شاهي، أي حاجة سخنة كده، وبعدين حنكمل جولتنا. هذا الكافي، ما شاء الله تبارك الله، كل شيء متوفر وشيء حلو ومنظم. هذه الأمطار ما زالت مستمرة، ما زالت الأمطار مستمرة. بصراحة اللي محلي الرحلة الأمطار، سبحان الله ربنا ادانا. أول مرة والله أشوف. Hello. شامي. اسمه شامي. اسمه شامي. Yeah. YouTube. أهم جو السمك. أهم جو السمك. ما شاء الله تبارك الله. شايفين؟ وعلى فكرة المكان ده، على فكرة بالنسبة للمكان ده الدخول مجانا، يعني كل التكلفة تشتري الأكل حق السمك، حق البط، حق الخرفان، تشتريها كلها بحاجة رمزية، وتيجي تأكلها وتتمشى على الحديقة مع الأمطار مع العلوم الطيبة، وكده يكون انتهت جولتك. يديكم ألف عافية، حنوريكم إيش في وإيش ما في.